السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعي قناة حمزة بي تي بي. مرحبا بكم في سلسلة تمارين حول البلانيفيكاسيون. غنحاولوا في هذه الحصة هذه في اول تمرين اللي غادي نديرو غنطرقوا فيه للربعه ديال لي كيسيون اللي كيقول لك. الكيسيون الاولى اللي كتقول لك ديتيرميني لي غون دي طاش، والكيسيون الثانيه اللي كتقول لك ايطابليغ لو غراف بوتونسييل طاش، والكيسيون الثالثه اللي كتقول لك ايطابليغ لو دياغرام غانت. الكيسيون الرابعه هي لي ايطابليغ لا كورب ريبريزونطون لي زيفيكتيف بريزونتي سور شونتي. نحاولوا نطرقوا في هذا الفيديو هذا الربعه ديال الاسئله. غنبداو بالسؤال الاول اللي كيقول لك ديتيرميني لي غون دي ديفيرون طاش. هاد لي غون كاينين شي 6 ديال لي ميثود، كاين بزاف ديال لي ميثود، مي انا غنوريكم الميثود كاع الساهله. غديروا واحد الجدول غادي ديروا فيه لي طاش ولونتيسيدون ديالو. غديروا لي طاش الا كانت هنا البريسيدون لونتيسيدون كديروا لي طاش ولونتيسيدون ديالو. هادشي اللي درتو ها هو لي طاش ولونتيسيدون ديالو. هنا كديروا النيفو او غون وكتخليو جوج خانات هنايا. هنا كديروا لي غون وهنا كديروا لي طاش اللي غادي دير. المهم غادي نبداو على بركه الله باش نعمروا هذا الجدول هذا. اول لي طاش اللي بادين كاينه ا و بي. باش كتعرفوا راهم بلا بادين دايرين عليهم جوج شراطي. اذا ا و بي بادين هما الاولين نحطوهم هنا. ها هي ا اللي فيهم الشراطي كتحطوهم هنا. ها هي ا و بي. تبعوا معايا مزيان. ها هي ا و بي هما اللي فيهم الشراطي حطيناهم هنا. غتقلب عليهم هنايا. هاد ا و بي الا لقيتي ا كتكروشي عليها، الا لقيتي بي كتكروشي عليها، وإلا لقيتي ا و بي كتكروشي عليهم. دابا حنايا غادي نجيو هادو اللي فيهم الشراطي كديروا عليهم نقطه. عندك ا و بي. ها هي ا و بي دير عليها شرطه. ها هي راك لقيتي ا و بي، ها هي دير عليها شرطه. بي ها هي لقيتي بي هنايا، ها هي دير عليها شرطه. لقينا بي درنا عليها شرطه، لقينا ا و بي درنا عليها شرطه. هادو اللي ما لقيتيش كدير فيهم كديرهم كتكتبهم سي و دي وهنا اف. دابا شنو اللي عندك هنا فيهم الشراطي؟ عندك هذا وهذا. عندك سي و دي هادو اللي فيهم الشراطي سي و دي. اذا ندير هنايا سي و دي. عاوتاني غتجي تقلب هنايا السي و دي غتقلب عليهم هنايا فين كاينين. ها هي عندك السي اذا ندير عليها شرطه. عندك السي و دي دير عليهم شرطه. اف مالكش حطها. هادو دير عليهم النقطه نقطه. شنو اللي عندك؟ شنو اللي درتي عليهم الشرطه؟ درتيها على او ودرتيها في اف. اذا هنايا دير او و اف. هنا غادي تقلب على او و اف، كاينه غير اف دير عليها شرطه، وهذوك الاخرين دير عليهم نقطه. علاش درتي شرطه؟ درتيها على جي. اذا ندير هنا جي. وها انت ساليتي لي غون ديالك. دير هنا واحد ودير هنا جوج ودير هنا ثلاثة ودير هنا ربعة. احنا خرجنا الكيسيون الاولى اللي كيقول لك ديتيرميني لي غون دي طاش. غندوزو للكيسيون الثانيه اللي كيقول لك ايطابليغ لو غراف بوتونسييل طاش. غادي نحاول نديرو واحد الشيما باش نفهمو كيفاش غادي نديرو لهاد الغراف بوتونسييل ديالنا. عندكم في هاد الجدول خاصكم تحولوا هاد الجدول هاد الشيما هادي. اول حاجه اللي غديروا عندكم ا و بي. شنو هما لي طاش اللي بادين الاولين؟ عندك ا و بي. علاش؟ حيت هما اللي مكروشين عليهم هما اللي كيبداو الاولين. اذا ا و بي بادين هما الاولين. دير ا و بي بادين هما الاولين. غتمشي لهنا ا و بي غاديين عند السي. ا غاديه عند السي و بي غاديه عند السي. ها هي ا غاديه عند السي و بي غاديه عند السي. غندوزو عاوتاني هنايا بي غاديه عند الدي. ها هي بي غاديه عند الدي. ندوزو من سي غاديه عند او. ها هي السي غاديه عند او. وغتلقى عاوتاني هنا السي غاديه عند اف. اذا السي غاديه عندهم بجوج، غاديه عند او غاديه عند اف. ها هي السي غاديه عند او والسي غاديه عند اف. وعندك هنايا الدي غاديه عند اف. ها هي الدي غاديه عند اف. دوزو عاوتاني اف غاديه عند جي. ها هي اف غاديه عند جي. باش تعرف يوسكم واش صحيح هذا الشيء، شوف لي غون اللي خرجنا. شوف لي غون. الغون الاولى فيها ا و بي. ها هي ا و بي. الغون الثانيه فيها سي و دي. ها هي سي و دي. الغون الثالثه فيها او و اف. ها هي او و اف. والغون الرابعه فيها جي. دابا غادي نحاولوا ندخلوا لي كونطرانت ديالنا هنايا في هذا الشكل هذا. نوريكم الطريقه كيفاش دايره.
عندكم ا و بي ما عندهمش لونتيسيدون ما عندهمش لي كونترانت ديالهم، اذا ما غنديرهمش. عندك هنايا من ا، شوف بقاو تشوفوا من هنا، من ا لسي شحال؟ 3. ها هي من ا لسي 3. ندوزو من بي لسي، ها هي بي لسي 4. غديرو من بي لسي 4. غندوزو من بي لدي كاينه جوج، من بي لدي كاينه جوج. غندوزو من سي لاو، من سي لاو كاينه 6. ها هي من سي لاو كاينه 6. من سي لاف كاينه 5. ها هي من سي لاف كاينه 5، ديرو 5. من دي لاف كاينه 5. ها هي من دي لاف كاينه 5. عندنا من اف لجي كاينه 9. ها هي من اف لجي كاينه 9. وحنا سالينا الشيما ديالنا. ما عليكم غير تحولوا هذا الشيء اللي درنا دابا، تحولوه لهذا الجدول هذا، هاد ليطاج غديروا ليطاج ديالكم، ولي كونطرانت ديالكم هما لي كونطرانت 3 4 2 6 5 5. دابا عليكم غير تزيدوا حاجه وحده، غديروا واحد الكارو، غديروا واحد الجدول فيه شي 6 ديال لي كارو. هنا غادي ديروا، خصكم تعرفوا بلاتي نجيب لكم ديك الوريقه، ها هي هنايا. دابا هنايا 6 ديال لي كارو كتكون هنايا لاطاش، وهنا كتكون لا دوغي. هنا كتحطوا لاطاش وهنا كتحطوا لا دوغي. اذا ها هما لي طاش عندنا ا و بي و سي و دي و او و اف و جي. وهنا كديروا لي دوغي ديالكم اللي عاطينكم. هي بحال ا عندنا 4، ها هي ا عندها 4. ندوزو بي عندها 5، ها هي بي عندها 5. سي عندها 5، ها هي سي عندها 5. المهم تكملوهم. غادي دابا نبداو على براكتي الله نخدموا. هنا لي كونطرانت اللي درنا اللي وريتكم الطريقه ديالهم. المهم دابا غادي نبداو. كديروا الصفر، كتبداو ديما بالصفر، صفر. عندك جوج ديال ليطاش بادين هما الاولين، عندك ا و بي، اذا ندير هنا صفر ودير هنا صفر. صفر زائد 3 هي 3. ولكن هنايا حنا كنختاروا الكبيره. الا كنتو غاديين في المنحه ديال في هاد المنحه بقاوش تختاروا الكبيره، والا كنتو راجعين بهاد المنحه عكس المنحه بقاو تختاروا القيمه الصغيره. غادي نوريكم كيفاش. صفر زائد 3 هي 3، ولكن هنا عندنا صفر زائد 4 هي 4، اذا غتختاروا الكبيره، حطوا 4. ندوزو عاوتاني صفر زائد 2 هي 2، ها هي 2. ندوزو 2 زائد 5 هي شحال؟ هي 7. ولكن هنايا عندنا 4 زائد 5، عندنا جوج ديال لي كونطرانت غاديين لهادي. و4 زائد 5 هي شحال؟ هي 9. عندنا هنايا 7 وهنايا 9، اذا غنختاروا الكبيره، غتحطوا 9. غندوزو لهنايا 4 زائد 6 هي 10، ها هي 10. ندوزو لهنايا نكملو 9 زائد 9 هي 18، ها هي 18. دابا غادي نرجعو للور. غتحطوا هاد اللي خرجت، القيمه اللي خرجت لكم هنايا، اللي خرجت لكم في ديبي او بلوتو، ديروها في ديبي او بلوطار. 18 18 حطوا هنا، خرجت لكم 18 حطوها 18. 18 ناقص 9 هي 9، ها هي حطيت 9. 9 ناقص 5 هي 4. هنا عندنا 9 ناقص 5 هي شحال؟ 9 اللي ناقصنا منها 5 هي 4. ولكن 10 ناقص 6 هي شحال؟ 10 اللي حيدنا منها 6 هي 4، نفس القيمه، اذا نحطو هنايا 4. 9 ناقص 5 هي شحال؟ هي 4، ها هي 4. 4 ناقص 2 هي شحال؟ هي 2. ولكن هنايا عندك 4 ناقص 4، شنو غادي تختار؟ واش 4 ناقص 4 اللي كتساوي لك 0، ولا 4 ناقص 2 اللي كتساوي لك 2؟ ديما قلت لكم الا كنتو غاديين في عكس المنحه اختاروا القيمه الصغيره. اذا 4 ناقص 4 0، غتختاروا الصغيره. عندكم هنايا 4 ناقص 3 هي 1، ها هي 1. المهم دابا حنايا خرجنا ديبو او بلوتو و ديبو او بلوطار. دابا غادي نخرجوا لي فان او بلوتو و فان او بلوطار. حاولوا تتبعوا معايا مزيان. عندكم 0 زائد 4 شحال؟ هي 4، حطوا 4. 1 زائد 4 هي 5، ها هي 5. ندوزو هنايا 0 زائد 5 هي 5. 0 زائد 5 هي 5. غندوزو لهنايا 2 زائد 4 هي 6، كتنقصوا 1. ديما في ليطاش اللي من بعد هاد ليطاش الاولين كتنقصوا 1، اما في ليطاش اللي بادين الاولين ما كتنقصوش 1. المهم 2 زائد 4 هي 6 ناقص 1 هي 5. 4 زائد 4 هي 8 ناقص 1 هي 7. 4 زائد 5 هي 9 ناقص 1 هي 8.
4 زائد 5 هي 9 ناقص 1 هي 8 نفس القيمة. ندوزو هنايا 10 زائد 6 هي 16 ناقص 1 هي 15. 10 زائد 6 هي 16 ناقص 1 هي 15 نفس القيمة. هنا 9 زائد 3 هي 12 ناقص 1 هي 11. 9 زائد 3 هي 12 ناقص 1 هي 11. وفهاد لاطاش الاخرانية 18 زائد 2 هي 20 ناقص 1 هي 19. 18 زائد 20 18 زائد 2 هي 20 ناقص 1 هي 19. اذا خرجت لينا، احنا خرجنا الكراف بوتونسيال ديالنا. ما علينا دابا غير نخرجوا لي شومان كريتيك. شنو هما لي شومان كريتيك اللي عندنا؟ خصكم تعرفوا واحد الحاجه، ديما شومان كريتيك خذوها من عندي. دوبي او بلوطار كيساوي لك دوبي او بلوطو، وفان او بلوطار كيساوي لك فان او بلوطو. غادي نشوفوا حنا دابا لي طاش اللي كيتساواو دوبي او بلوطار و دوبي او بلوطو وفان او بلوطار وفان او بلوطو. دابا حنايا عندنا شنو هما لي طاش اللي كيتساواو فيهم هاد دوبي او بلوطار و دوبي او بلوطو وفان او بلوطار وفان او بلوطو. عندنا دابا هنا هادي هاد لاطاش الاولى 0 0 5 5. اذا ها هي الاولى. نشوفوا هنا 4 4 8 8. ها هي 4 2 7 5 لا ما كيتساواوش، اذا ما ديروهمش. عندك هنايا 10 10 15 15 ديروا لي هكا. عندك 9 9 11 11 هاد 12. وعندك 18 18 19 19 ديرها بحال هكا. دابا عندك جوج طرق، يا اما غدير بي سي او ولا غتمشي بي سي اف جي. باش غتختاروا الطريق الصحيحه ديما بقاو تمشيو على حساب كونترانت دي دي. دابا حنايا شنو عندنا؟ 4 زائد 6 هي شحال؟ هي 10. ولكن 4 زائد 5 هي 9. 9 زائد 9 هي 18. دابا هنا ملي دزنا من هنايا لقينا 10 وملي دزنا من هنايا لقينا 18. اذا غنختاروا بي سي اف و جي. اذا غادي ديروا هكا، غنختاروا بي و سي و اف و جي. اذا هنايا غديروا لي شومان كريتيك هما بي و سي و اف و جي. دابا غنمشيو لا دوغي مينيمال دو بروجي. شنو هي لا دوغي مينيمال دو بروجي؟ هي لا دوغي الكبيره كاع خرجت لكم اللي كتكون فان او بلوطار. ديما غتلقاوها فان او بلوطار. شنو هي لا دوغي كبيره كاع اللي خرجت لينا حنايا؟ هنايا خرجت لينا هاد 19. اذا غديروا هنايا 19 الجوغ. شحال غيستغرق لينا هاد البروجي ديالنا؟ هو 19 الجوغ. دابا غادي ندوزو للسؤال الثالث اللي كيقول لك ايطابليغ لو دياغرام غانت. غادي تحاولوا ترسموا واحد الجدول اللي فيه لي جوغ. غديروا من 1 حتى 19. تقول لي علاش من 1 حتى 19؟ حيت خرجت لينا لو دوغي مينيمال دو بروجي 19 الجوغ. اذا نديروا من 1 حتى 19. لي طاش عندكم هي ا و بي و سي و دي و او و اف و جي. وهنا ديروا لي زيفيكتيف. باش غادي تخرجوا هاد الدياغرام ديالكم سيروا لهاد الشكل. شحال خرجت لينا؟ من 0 ل 4. اذا نديروا هنايا من 0 ل 4. ها هي من 0 ل 4. ها هي ديروا واحد الكارو من 0 ل 4. غندوزو دابا لبي. بي شحال؟ من 0 ل 5. غتجيو لهنايا ها هي من 0 ل 5. ديروا الكارو ديالكم. ندوزو للسي من 4 ل 8. نتوما غتجيو لهنايا ها هي السي من 4 ل 8. ديروا الكارو ديالكم. غندوزو دابا للدي. دي من 2 ل 5. من 2 ل 5. اذا ما عليكم غير تجيو لهنا هي 2 ها هي 5. ديروا الكارو ديالكم من 2 ل 5. غندوزو دابا لاو. او من 10 ل 15. ها هي او من 10 ل 15. ديروا الكارو ديالكم. غندوزو دابا لاف. اف من 9 ل 11. ها هي اف. ها هي من 9 ها ل 11. هاكم ديروا الكارو ديالكم. دابا ندوزو دابا للجي اخر طاش اللي عندنا الجي من 18 ل 19. ها هي من 18 ل 19. غندوزو دابا لي زيفيكتيف. عندنا الغون الاولى غتبقى غادي بحالها. عندك ا و بي. ا و بي كدير
لي زيفيكتيف ديال لاطاش ا كتزيد عليه لي زيفيكتيف ديال لاطاش بي. عندنا لي زيفيكتيف ديال لاطاش ا شحال كيساويو؟ عندنا 3 ولي زيفيكتيف ديال بي عندنا 6. 6 زائد 3 هي 9. ها هي كتحط هنايا 9. غدوز عاوتاني اليوم الثاني. عندك شنو هما لي زيفيكتيف اللي غادي يخدموا لك؟ غيخدموا لك لي زيفيكتيف ديال لاطاش ا وديال لاطاش بي وديال لاطاش دي. ها هي بقى غادي بحال هاي ا و بي و دي. عندنا ا هو 3 و بي هي 6. 6 زائد 3 هي 9. غتزيدوا عليها ديال دي اللي كيساوي لك 4 هي 13. اذا حنايا عندنا لي زيفيكتيف ديال ا وديال بي وديال دي، ما عليك غدير لا صوم ديالهم وغتخرج لك 13. عندنا اليوم الثالث شنو اللي غادي يخدم ليها؟ يخدموا لينا لي زيفيكتيف ديال ا وديال بي وديال دي، نفس ديال اللي غيخدموا لك في اليوم الثاني. اذا غديروها حتى هي 13 حتى الا درتي لي زيفيكتيف ديال ا وديال بي وديال دي غتعطيك 13. غندوزو عاوتاني اليوم الرابع. شنو هما لي زيفيكتيف اللي غيخدموا لك؟ يخدموا لك ديال لاطاش ا وديال لاطاش بي وديال لاطاش سي وديال لاطاش دي. ما عليك غيدير المجموع ديال 3 زائد 6 زائد 5 زائد 4 غتعطيك هي 15. غادي ندوزو دابا لليوم الخامس. شنو غيخدموا لينا؟ يخدموا لينا لي زيفيكتيف ديال بي ولي زيفيكتيف ديال سي ولي زيفيكتيف ديال دي. ما عليك غيدير المجموع ديال لي زيفيكتيف ديال بي وديال سي وديال دي غتعطيك حتى هي 15. غادي ندوزو دابا اليوم السادس. شنو غيخدموا لينا غير لي زيفيكتيف ديال السي. لي زيفيكتيف ديال السي كيساوي لنا 5. اذا نديرو هنايا 5. هنايا في اليوم السابع غيخدموا لك لي زيفيكتيف ديال السي اللي عندك هنايا ها هو 5. غدوز اليوم الثامن غيخدموا لك لي زيفيكتيف ديال السي اللي كتساوي لنا 5. غندوز دابا اليوم التاسع اللي غيخدموا لك لي زيفيكتيف ديال اف. ها هو اف غيخدموا لك لي زيفيكتيف 4. 4 ديال لي زيفيكتيف غتحط لنا لي زيفيكتيف 4. غدوز عاوتاني اليوم العاشر اللي غيخدموا لك لي زيفيكتيف ديال او وديال اف. غتجي لهنايا ها هي او وديال اف. 5 زائد 4 هي 9. ها هي 9. او في اليوم الحادش كيشبهني اليوم العاشر اللي غيخدم فيه لي زيفيكتيف ديال او وديال اف غتعطيك هي 9. غندوزو دابا اليوم 12 و13 و14 و15 غادي يخدموا لك لي زيفيكتيف ديال او. ها هما لي زيفيكتيف ديال او هما اللي غادي يخدموا. غدير 5 5 5 5. اذا غادي ندوزو دابا لاطاش جي. شنو اللي غادي يخدم لينا في اليوم 18 واليوم 19؟ غادي تشوفوا هنايا اليوم 18 كيخدموا لك لي زيفيكتيف ديال الجي. غتجيو لهنايا ها هي الجي كتساوي لك هي 2. دير هنا 2. اليوم 19 شنو كيخدم لك؟ كيخدم لك لي زيفيكتيف ديال الجي اللي كيساوي لنا 2. اذا ندير 2. وحنا كملنا السؤال الثالث. دابا غادي ندوزو دابا للسؤال الرابع اللي كيقول établir la courbe représentant les effectifs présents sur chantier. غادي نحاولوا نديروا واحد لا كور ديال لي زيفيكتيف ديالنا اللي خرجنا دابا. ما عليكم غير ديروا دابا واحد الجدول اللي غادي ديروا فيه. هنايا كديروا لي زيفيكتيف وهنا لي جور. غديروا هنا لي زيفيكتيف وهنا بدلاله لي جور. شنو عندنا شنو غادي يخدم لي اليوم الاولاني كاع؟ غادي يخدموا لينا شحال من الخدام؟ غيخدموا لينا 9 ديال الخدامه غيخدموا لينا يوم واحد. هادي شنو كيعني لنا؟ 9 ديال الخدامه كيخدموا لك يوم واحد، حيت 9 وحده كيخدموا لك يوم واحد. ها هي 9 ديال الخدامه غتمشيو عند 9 ديروا يوم واحد كيخدموا لك يوم واحد. شنو عاوتاني غادي يطلع ل 13. ها هي 13 شحال غادي يخدموا لك؟ 13 الخدام غيخدموا لك واحد جوج غيخدموا لك يومين. ها هي 13 جوج مرات اذا كتعني لنا يومين. اذا غيخدموا لك يومين غدير يومين. ها واحد كارو كيعني يوم، جوج كاروات كيعنيو يومين. ها هي جوج كاروات يومين. غادي عاوتاني يطلع ل 15. 15 الخدام غادي يخدموا لك حتى هما يومين. ها هي يومين. ها واحد ها جوج. غادي دابا تهبط ل5. شحال غادي يخدم لك من خدام؟ 5 ديال الخدامه شحال يخدموا لك 3 ايام. ها هي 3 ايام. ها واحد ها جوج ها 3. غادي دابا ندوزو غادي تهبط 4 ديال الخدامه غادي يخدموا لك يوم واحد. ها هي غتهبط الربعه. ها هي هنا راه كاينه 4. تهبط الربعه يخدموا لك يوم واحد. غادي تطلع 9 ديال الخدامه. ها هي 9 ديال الخدامه شحال غادي يخدموا لك؟ يخدموا لك يومين.
ها واحد جوج يخدموا لك يومين. غادي تهبط دابا لخمسة ديال الخدامه، هي خمسة ديال الخدامه. شحال غادي يخدموا لك؟ يخدموا لك واحد جوج ثلاثة ربعة، يخدموا لك 4 ايام. ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها ربعة. صافي غادي غتوقف الخدمه. كان غادي يعطوهم يومين يمكن ديال رومبون. المهم حنا ما عليناش، حنا صافي كتساين واحد يومين، عاد عاوتاني غادي يبداو يدخلوا عاوتاني الشونتي. شحال غادي يخدم لك؟ غادي يخدموا لك جوج خدامه غيخدموا لك يومين. ها واحد ها جوج خدامه غطلع من هنايا، غطلع اليومين. ها يومين هنايا كاينه جوج غيخدموا لك يومين. سالينا لي طابليير ديال لاكور ديال لي زيفيكتيف. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو عندي في القناه، راه مازال جديد ان شاء الله، ومازال السيريه غادي نكملوها، ومازال امتحانات ديال فان دو فورماسيون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.